تحية للزملاء في الاستوديو وتحية لكم أنتم مشاهدينا الكرام. أهلا وسهلا بكم معنا في عدد جديد ومتجدد في رحاب الجامعة. إذن كما سلف الذكر زميلتي سهام، الحديث سيكون في هذا المقام العلمي حول الابتكار. استأثرتني مقولة شهيرة للمفكر الاقتصادي الأمريكي ليستر تورو، والذي يقول: لم تعد الموارد الطبيعية جزءا من معادلة القدرة التنافسية، بل ربما يمثل نقص الموارد الطبيعية ميزة، لأن الصناعات التي نتنافس عليها اليوم أو بما تعرف بالصناعات المستقبلية أصبحت أو ترتكز على قوة الفكر. من هذه المقولة الشهيرة نستعرض قوة الفكر في جملة الابتكارات التي أصبحت اليوم سمة عامة طاغت على مختلف القطاعات الحيوية ولعبت محورا أساسيا في التنمية الشاملة. رهانات وتحديات تقف عليها اليوم الجزائر في هذا المجال، والذي تعول عليه في دفع عجلة النمو الاقتصادي. ونحن نتزامن واليوم الوطني للابتكار، ما هو واقعه في الجزائر؟ ما هي الاستراتيجية المتبعة والمعايير المعتمدة؟ ما هو الدور الذي تلعبه الجامعة، مراكز البحث للدعم والتكنولوجيا في إرساء مثل هذا المجال على أرض الواقع؟ وإلى أي مدى يساهم الابتكار التكنولوجي في خلق ثروة، تحقيق التنافسية ودفع قاطرة التنمية؟ وما مساعي الوزارة في هذا الشأن؟ هي أسئلة وأخرى مشاهدينا نحاول بالتحليل والنقاش الإجابة عنها مع ضيوفنا الكرام، حيث نتشرف بهذه الصبيحة بحضور كل من الأستاذ عبد الحفيظ بالمهدي، وهو المدير العام للمعهد الوطني الجزائري للملكية الصناعية. صباح الخير سيدي. صباح الخير وشكرا على الاستضافة. شكرا لكم. تحضر كذلك معنا الأستاذة مايا شرفاوي، وهي مديرة فرعية بالابتكار واليقظة التكنولوجية بالمديرية العامة والبحث العلمي والتطوير التكنولوجي، وزارة التعليم العالي والبحث العلمي. صباح الخير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا. كذلك يحضر معنا المخترع العالمي شقار عبد الغاني، هو خبير في اللجنة القطاعية للبحث العلمي والتطوير التكنولوجي بوزارة الصناعة. كما سلف الذكر مخترع عالمي في مجالات عدة: الطاقة، ديناميكا السوائل، الشبه الطبي. آخر اختراع له كان فيما يخص مضخة النانومترية، وله كذلك مساهمات واستحقاقات وطنية ودولية. صباح الخير. أهلا وسهلا سيدتي، مرحبا. دون أن أنسى فقط أنكم كنتم عضو لجنة التحكيم في الصالون الوطني للابتكار. نعم، وهو كذلك. وهو الحديث الذي سنستهل به موضوعنا لهذا الأسبوع والذي شكل الحدث، وهو الصالون الوطني للابتكار. معكم الأستاذ بالمهدي. نقول عشنا فعاليات الصالون الوطني للابتكار هذا الأسبوع، والذي اعتبر حقيقة يعني فضاء احتكاك مباشر بين أصحاب المشاريع الابتكارية وأصحاب المشاريع الاستثمارية منذ سنة 2011، وأنتم تنشطون من خلال هذا الصالون يعني بعرض أهم الاختراعات والمشاريع على أرض الواقع. نقول ربما في خضم هذه السنوات أو على مرور هذه السنوات، ماذا حقق الصالون الوطني للابتكار في الجزائر أستاذ بالمهدي؟ شكرا. هو كل حال الصالون الوطني للابتكار المرة السابعة على التوالي يتنظم على مستوى قصر المعارض، ويضم مؤسسات ويضم مخابر، معاهد، مؤسسات جامعية أيضا، ومخترعين مستقلين. كما تفضلتي، هو فضاء للاحتكاك، للالتقاء بين مختلف هؤلاء الفاعلين في مجال الاختراع والابتكار. نقول ماذا حقق إذا قارناه بالسنوات الفارطة، خاصة سنوات ما قبل 2012. المعهد الوطني الجزائري للملكية الصناعية كان ينظم مثل هذه اللقاءات على مستوى الولايات، على مستوى المناطق الداخلية من لكن الوطن. الخصوصية تختلف من سنة لأخرى بطبيعة الحال، لأنه كان عنده خصوصية، هو عدد محدود من المشاركين، عدم وجود احتكاك مباشر بين الجامعيين الباحثين والمؤسسات الاقتصادية. فمنذ 2012
2012 فكرت وزارة الصناعة والمناجم على تنظيم مثل هذا اللقاء، وأن يكون فضاء واسع يشمل كل قطاعات النشاط الحيوية في الجزائر، هي قطاع الاقتصادي، الصناعي، البحث العلمي، وجعل هذا الفضاء فضاء يلتقي فيه الجميع. وبالتالي هنا نقول أننا حققنا أولا نقطة مهمة، وهو هذا الفضاء اللي يلتقي فيه الجميع. ثم الثاني هو عرض هذه الابتكارات، عرض هذه الاختراعات وتجسيدها على أرض الواقع. وتجسيدها على أرض الواقع، وهو لما نسعى دائما إلى تجسيده في الميدان. شكرا جزيلا أستاذ بالمهدي. في سياق دائما الحديث عن الصالون الوطني للابتكار الذي اعتبر نقطة جد مهمة ومحورية في الجزائر، نقول أن هناك ربما كعضو في لجنة التحكيم لهذا الصالون هناك جملة من المعارض اختيرت من أجلها أحسن مؤسسة ابتكارية وأحسن اختراع لسنة 2017. أستاذ شكارة. أهلا وسهلا، مرحبا، بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. طبعا هذه الطبعة راح نتكلم على الطبعة أول، لأن هذه الطبعة عندها ميزة خاصة بالنسبة لعدد المشاركين، مشاركين المخترعين الخواص، حامل المشاريع الابتكارية الخواص، اللي ما هم لا في الجامعات ولا في مراكز البحث، واللي يصبوا من خلال الحلم نتاعهم، لأن الإبداع والاختراع يعتبر حلم، والمسؤول عليه يعتبر فعال في الاقتصاد الوطني، لأننا من خلال هذه الابتكارات، من خلال نتائج البحث العلمي، احنا نصبو إلى أننا نمشي إلى اقتصاد تجديدي خلاق. لا بديل لنا عن اقتصاد تجديدي خلاق مبني على العلم والمعرفة. كل الدول اللي اليوم راهي راقية ومشات إلى اقتصاد معروف قائم على المعرفة، قائم وقار، مبني على المعرفة، مبني على براءة الاختراع، مبني على الشركات المبدعة. هذا العام هذا لاحظنا كذلك وجود العديد من الشركات اللي هي كانت كشركات تبنات على التصنيع ربما مواد أولية، واليوم تحب تمشي إلى تفعيل قدراتها وكفاءاتها، لأنه لاحظت أنه داخل هذه المؤسسات كاين خبرات، والخبرات هذيك بتشغيلها تصبح هذه المؤسسة مبدعة ستعطي دفع آخر. طبعا المعطيات اذا ولينا الجانب التقييم طبعا عنده كاين تقييم تقني علمي قانوني اللي هو الاولويه بالنسبه لبراءه الاختراع، الاوريجيناليتي، وتقييمات اخرى اللي تخص مثلا التصنيع، اذا كان الاختراع قابل للتصنيع، اذا كان الاختراع هذا يمس مجالات اللي احنا درنا فيها اسبقيه بالنسبه للاقتصاد الوطني الجزائري كالصحه كالطاقه الى اخره من المجالات. هناك اولويه ربما لتخصصات. هناك أولوية. نعم، لكن المهم والأهم من هذا وذاك أنه في صالونات مثل هذه أنا كنت دائما نقول أنه المهم هو ما بعد الصالون، تلك العلاقة اللي يربطها حامل الفكرة الإبداعية مع الموائمة بين الأهداف العلمية والأهداف الاقتصادية. أستاذ بارك الله فيك، بارك الله فيك. والربط بين الفكرة والنسيج الصناعي من خلال العلاقة اللي يربطها حامل المشروع الابتكاري داخل هذا الصالون، سواء مع شركات وطنية خاصة كانت أو عامة ولا مراكز بحث. نعيبوا بعض الشيء على مراكز البحث أنها ما هيش منفتحة كثير على حاملي المشاريع الابتكارية الخواص، لكن لاحظنا في السنوات أنه فيه هناك تفاعلية وحركية وديناميك جديدة تمشي إلى ثقافة تفعيل نتائج البحث العلمي. شكرا أستاذ شقارة. نعود إليكم أستاذة شرفاوي مايا، أنت على رأس المديرية الفرعية للابتكار واليقظة التكنولوجية بالمديرية العامة والبحث العلمي. نقول أن الرهان اليوم في تطوير مثل هذا الابتكار على أرض الواقع يقوم على استراتيجية تبنتها المديرية في حد ذاتها. ربما نتكلم عن الاستراتيجية المتبنات في هذا الشأن أستاذة شرفاوي. نعم. Par rapport, par exemple, à votre introduction, vous disiez que l'innovation, promouvoir l'innovation à partir de la connaissance, c'est effectivement ça. Et في وزارة التعليم العالي والبحث العلمي من خلال المديرية العامة للبحث العلمي وتطوير التكنولوجي, justement, l'université constitue, les centres de recherche constituent un vivier de connaissances à travers la production de connaissances, la transmission. حتى أن البحث العلمي يعني وصل إلى يعني نتائج جد مرضية حتى على الصعيد العالمي. أستاذة شرفاوي، هناك قفزة حقيقية وقفزة نوعية. Production de connaissances, transmission de connaissances, former la ressource humaine et puis le transfert de connaissances. Donc, aboutir, enfin transférer les connaissances, les idées, les inventions issues de l'université et des centres de recherche vers l'économie, l'industrie et la société. Et pour arriver à ce schéma,
au niveau de la Direction générale de la recherche, on intervient sur différents axes. Au niveau de l'orientation de la recherche, réorientation, qu'elle réponde à des besoins socio-économiques, réponde aux besoins du marché. Au niveau de la renforcement du partenariat université-entreprise, il y a différents mécanismes et outils بلغة الأرقام أستاذة شرفاوي ربما بلغة الأرقام حول المشاريع المحققة والمشاريع التي يعني هي الآن في صدد البحث عنها. Donc par rapport au projet, donc un appel à projet au niveau de a été lancé projet impact socio-économique. Donc le soutien à des projets, et nous finançons des projets qui auront un impact socio-économique réel au niveau de la société. Donc dans une première phase, il y en a 25 au niveau qui ont été soutenus au niveau des universités et une cinquantaine au niveau national. Oui, dans une première phase. Après ça se continue et une cinquantaine au niveau des centres de recherche. C'est peu quand même par rapport. C'est juste une première phase. Les laboratoires de recherche, ils continuent à déposer leurs dossiers. Et puis, donc, il y a un renforcement aussi, partenariat recherche-entreprise. Donc, actuellement, nous menons une étape de sensibilisation au niveau des grandes entreprises. Nous allons à leur rencontre au niveau de leur siège, en présence des PDG et des présidents de filiales pour les encourager à créer et les accompagner à la création de R&D, voilà, des laboratoires R&D au niveau des entreprises et puis former des équipes de recherche et nous les accompagnerons dans ce sens. Aussi d'autres mécanismes comme les équipes mixtes de recherche. Donc c'est une association sur un projet de recherche entre une entreprise. ومسعى الوزارة دائما يبقى قائم في هذه النقطة كما سلفت الذكر دائما من خلال ربط المشاريع العلمية وهو الرهان والتحدي الحقيقي يعني بتجسيدها أو ربطها دائما مع المحيط السوسيو اقتصادي. شكرا لك أستاذة شرفاوي. نعود إليكم أستاذ بالمهدي، يعني باعتباركم المدير العام للمعهد الوطني الجزائري للملكية الصناعية، تسهرون دائما ربما على خلق مراكز الدعم والتكنولوجيا التي تعتبر النواة الأساسية على مستوى المؤسسات الجامعية. ربما نتكلم يعني بنظرة متمعنة لقطاع البحث العلمي في الجزائر كما سلف الذكر مع الأستاذة شرفاوي، قد خطى خطوات يعني عملاقة في هذا المجال. نتكلم أولا ربما عن هذه المراكز، ربما ما القيمة المضافة التي حققتها مثل هذه المراكز ليس فقط على مستوى المؤسسات الجامعية وحتى على مستوى المؤسسات الاقتصادية؟ بالطبع لأنه حتى المراكز هي تندرج في إطار منظومة شاملة. هذه المنظومة كل قطاع أو كل هيئة ربما نقول أنها تسعى من جهتها إلى تجسيد شيء معين. نشوفوا مثلا على مستوى وزارة التعليم العالي والبحث العلمي فيه عمل اللي راهي تقوم به واللي بدا يعطي ثماره، لكن في المقابل أيضا على مستوى وزارة الصناعة والمناجم فيه أيضا عمل اللي نقوم به احنا على مستوى المعهد الوطني الجزائري للملكية الصناعية، واللي راح يكون عمل مكمل لما يتم القيام به على مستوى وزارة التعليم العالي وحتى الوزارات الأخرى. نعطي مثال أنه حتى مراكز الدعم التكنولوجي والبحث العلمي من خلال التسمية تاعها هي مراكز للدعم، معناتها مراكز اللي تقوم بمرافقة الباحثين على مستوى الجامعة، تقديم المعلومات، كل المعلومات التقنية اللي تتعلق ببراءة الاختراع، المنشورات العلمية، هذا كله من أجل المساهمة. وتترك حتى صاحب المشروع المبتكر يعني على دراية ببراءة الاختراع في حد ذاتها، بالوزارة الوصية، يعني هناك جملة نقاط يعني محددة جدا. بطبيعة الحال، لأن نقول حتى اليوم رانا تقريبا في مرحلة أولى هي مرحلة التحسيس والتوعية، لكن كل واحد يأخذ جانب من هذا التحسيس. احنا على مستوى وزارة الصناعة والمناجم مثلا عملية التحسيس تتم حول أهمية الحماية، أهمية حماية كل الأبحاث اللي راهي موجودة على مستوى الجامعة، ودائما والحماية لا تكون إلا عن طريق براءة الاختراع. بطبيعة الحال، لأنه أغلب الباحثين فيه باحثين اللي يقدموا أبحاث جد مهمة، نقول جد مهمة على المستوى الدولي، لكن للأسف في النهاية تتم عن طريق منشورات علمية في مجلات علمية. البعض يأخذ هذه الأبحاث العلمية ويحولها إلى منتوج صناعي أو براءة، ما يقدرش يحولها إلى براءة اختراع لأن تم نشرها، فقدت الجدة، لكن الملاحظ اليوم لكن يستغلها اقتصاديا. استسمحك فقط، لكن الملاحظ اليوم أن هناك حقيقة نقطة مهمة جدا ألا وهي
أن براءة الاختراع هذه السنة قد قفزت إلى ذروتها من خلال ربما كنا قد تحدثنا في الكواليس عن هذه النقطة أستاذ بالمهدي، براءة الاختراع ربما من خلال صعودها إلى يعني معدل لا بأس به. كيف تم ذلك أستاذ؟ هل ترون أن هناك ربما ترسيخ مثل هذه الثقافة على أرض الواقع قد أعطى ثماره أستاذ؟ بطبيعة الحال أنا نقول بأنه حتى لو نقدم تحليل معناتها أولي للنتائج المحصلة يعني بالمقاربة لحد الآن سجلنا تقريبا 135 طلب براءة اختراع على المستوى الوطني. في سنوات ماضى كان أقل، في سنوات كانت بين 80 إلى 100 طلب اختراع من قبل وطنيين جزائريين. قفزة نوعية فيه قفزة نوعية كبيرة. لما نقول أنه لما نحاول نحل نقول أنه أولا نتيجة عمل التحسيس اللي تم على مستوى مراكز الدعم اللي نشطت خلال سنة كاملة تقريبا أكثر من 60 لقاء على مستوى الجامعات، على مستوى مؤسسات ومعاهد. بصح نقول أيضا عدد الليكاتي التي أنشئت في بطبيعة الحال مؤخرا 4 سنوات ربما من إنشاء مراكز الدعم وما تعرف بليكاتي، يعني حقيقة انتقلنا من تقريبا في 2012 كان عندنا مركزين إلى 42 مركز في 30 نوفمبر 2015 فهي شبكة وطنية تضم 42 مركز وفيه عدة طلبات اللي رايحة مقدمة. احنا نقولوا أنه تنصيب هذه المراكز ماهوش الهدف النهائي، هو فقط هدف من أجل التحسيس، لكن نقول أيضا فيه جانب آخر أو عامل آخر اللي يحفز، خاصة لما نشوف أن أكبر عدد طلبات تقريبا 15 طالب أو 16 طالب جانا من جامعات ومراكز بحث، وهذا اللي كان شيء مفقود في السنوات السابقة. نقول أنه حتى على مستوى وزارة التعليم العالي والبحث العلمي فيه مجهود، فيه تحفيزات لإيداع طلب براءة الاختراع. في السابق كنا نعرف أنه الباحث يفضل نشر البحث تاعو كمنشور علمي ولأنه يعطي له تحفيزات أكثر، تحفيزات أحسن، شكرا. عوض أن يقدم براءة اختراع. الآن شفنا أنه العكس تم نتيجة كل التحفيزات اللي توافد الطلبة الجامعيين، وهو يعني شرف للجزائر ككل أنها تعول على مثل هؤلاء الشباب في دفع دائما التنمية وقاطرة التنمية إلى الأمام. بطبيعة الحال لأنه يتحدث الكثير يقول لك أنه الجزائر مصنفة مع المراتب الأخيرة في مجال براءة الاختراع، لكن نقولوا أنه فقط علينا القيام بمجهود فقط هو التحسيس والتوعية حتى وعرض مثل هذه الاختراعات، وعرض مثل هذه الاختراعات لأنه الأبحاث موجودة، التصنيف الجامعات الجزائرية معروف وموجود، فقط تحويل هذه الأبحاث هذه المنشورات العلمية إلى براءة الاختراع، ونظن أنه راح تكون فيه قفزة وهو ما سنتكلم عنه بعد قليل أو بما يعرف بالتحويل التكنولوجي. شكرا أستاذ بالمهدي. هناك إضافة فقط أستاذة شرطاوي؟ Parce qu'avait dit M. Belmadi, effectivement au niveau des universités, la tendance va vers la publication au lieu de brevet. Donc, et justement, donc c'est le souci recherche fondamentale, recherche appliquée, un peu le déséquilibre qu'il y a. Et justement, à travers cette orientation à l'appel à projet impact socio-économique, ça pourrait, donc ça permet d'avoir, de rehausser le nombre de brevets. Et justement, au niveau de la direction générale, chaque année, on répertorie le nombre de brevets, et ça depuis 2011, et on est arrivé وحاليا إلى كم وصلت براءة الاختراع على مستوى المديرية؟ نعم، إلى 200 براءة الاختراع donc depuis 2011 jusqu'au 2016 80 من في الجامعات و90 من في الجامعات وهذا إن دل إنما يدل على أن هناك حقيقة من خلال جملة هذه البراءات أن هناك حركية حثيثة. Il faut savoir par rapport Enfin, je parle sous contrôle de l'INAPI, brevet et publication ne s'opposent pas en fait, il faut le savoir, on peut publier après le dépôt de brevet. C'est ça. هذا هو من بين المواضيع اللي كنا قلناها في عملية التحسيس، أنه الخطر وين يكون لما نقوم بنشر donc un article scientifique لما نقوم la publication scientifique avant de déposer un brevet. هو احنا قلنا فقط نقلب العملية فيتم إيداع براءة الاختراع ومن ثم بعد نديروا نشر. شكرا أستاذ بالمهدي. نعود إليكم. Donc il y a une campagne de sensibilisation dans ce sens-là à travers les CATI. وهو كذلك، ونحن نتكلم عن الابتكار وعن أهميته وعن ربما تفعيله حقيقة على أرض الواقع. سلف الذكر أستاذ شقار أنكم مخترع عالمي
كنت تحدثنا يعني على هامش الصالون الوطني للابتكار، وكنت يعني أعربت عن نقطة جد مهمة، ألا وهي أنه منذ سنة 1986 وأنتم تنشطون في هذا المجال، مسار طويل، تجربة عظيمة. ربما أنا الشيء الذي لفت انتباهي أنه في السنوات التي مضت أو في السنوات التي خلت لم تكن هناك ربما قوانين، لم تكن هناك حقوق كما يحظى بها الابتكار التكنولوجي اليوم على أرض الواقع، لكن نجد بالموازاة أن هناك حقيقة مخترعين ومبتكرين أثبتوا جدارتهم بما فيهم أنت أستاذ. ربما نتكلم عن هذه التجربة، خاصة وإذا علمنا أنها في تخصصات مهمة جدا وتخصصات علمية تشهد لها الجزائر بذلك. أستاذ، تجربتكم من خلال هذه المسار أو هذه السنوات التي مضت أستاذ شقار. والله بسم الله الرحمن الرحيم. أنا أول تجربة لي كانت هي تجربة ذاتية خاصة بي في إطار العمل اللي كنت نشتغل فيه أنا ذاك في شركة سون الغاز، وكان هناك مشاكل تخص مشاكل تقنية تخص تعطيل الغاز الطبيعي. احنا نعرف أن الغاز الطبيعي لما يجينا من الصحراء ليس له لا رائحة ولا لون، بالتالي ندير الرائحة، لكن طريقة التعطير كانت طريقة قديمة جدا، حتى عبر العالم ما وجدتش طريقة أخرى بديلة، لأنه كاين متغيرات كثيرة دي بارامتر ديناميك امبورطون 11 بارامتر اللي من خلالها مش ممكن تمشي إلى تقنية باش تتحكم في 11 بارامتر ديناميك في لحظات قليلة، في ثواني قليلة باش تلقي تلك الكمية. طبعا المادة كانت ثمينة جدا، 20 دولار كيلوغرام. فبالتالي أنا مشيت إلى دراسة من خلالها حوست نبحث على طريقة تسمح لي بتعطيل الغاز الطبيعي 25 ملغ بار متر كوب بطريقة علمية، بطريقة تقنية. توصلت إلى هذا المذاق هذه بعد سنتين من الدراسة والبحث. نعم، سميت هذا البروفي هذا أوزو 2000، دونك أودوريزاسيون سينكرونيزاسيون أوبتيمال. وأودعت براءة الاختراع، لكن أودعتها كذلك لشركة سون الغاز، ودرت النية أني براءة الاختراع هذه تمشي للمؤسسة وعملوا بها. راح نتكلم عن الموضوع. بعد ذلك مشينا الى النموذج الاول للتبيان والدلاله، وصنعت الجهاز وقدمناه التالي. المهم ما مشاش في الشركه، لانه الابداع في الجزائر انذاك ما كانش عنده نفس الاهميه، ما كانش كما سلفت الذكر انه الابداع والابتكار يعني في وقت مضى ليس له حقوق، ليس له ربما قوانين سنت عليه مثل ما هو الان. استاذ شقار، الشركات لما تلتقي الشركات الكبرى، عفوا الاستاذ بن مهدي، الشركات الكبرى لما تلتقي حول اتفاقيه، الشركه تايوانيه ولا انجليزيه ولا امريكيه، اول ما يوضع فوق الطاوله هي لو بورتفوي دو بروبريتي انتلكتويال، الملكيه الفكريه. واش عندك براءه اختراع، علامه تجاريه وطنيه دوليه معترف بها. فهذا الشيء لازم يصبح عرف هنا في الجزائر. مشيت بعد ذلك الى اختراع اخر يخص المجال الشبه الطبي، وهي السترة الواقية من الحمى. هذا المجال هذا انتبهت ليه من خلال المحيط العائلي طبعا، لاحظت ان الحمى ربما عند الاطفال الام في البيت عواقبها وخيمة جدا، وعواقبها وخيمة. l'enfant il n'est pas surveillé pendant une demi-heure, il convulse et c'est des séquelles à vie. فاضطرأت الى هذا الموضوع من جانب ديناميك سوائل اللي هو اختصاصي انا. نقلت تجربتك الأولى إلى المجال الثاني، في مجال ديناميك سوائل إلى هذا الجهاز هذا، وهو جهاز السترة الواقية من الحمى. كان ثاني اختراع لي، والاختراع اللي مر العالمية، واختراع اللي مريت من خلاله إلى العالمية سون الغاز، وهو اختراع مانع تسرب الغاز في الشبكات الصناعية والبيوت، الذي تحصلت عليه على جوائز عالمية أستاذ شقار. تحصلت على ميدالية ذهبية في 2008 أظن، وتحصلت على، وهو شرف للجزائر أنها لديها قدرات وطنية يعني ربي يهنيك. تحصلت كذلك على لو غران بري دو لينوفاسيون، لو بري ليوناردو دافنشي في فرنسا 2010. وتحصلت على اعتراف دولي من خلال المؤتمر العالمي للغاز في بوينس ايرس بالارجنتين، وكانت هذه الجانب العالمي لهذا الاختراع. مشينا بعد ذلك الى اختراعات اخرى فيما يخص الصناعه الغازيه في حد ذاتها. الجزائر اليوم بحاجه الى صناعه غازيه، راهي ربط علاقات مع شركات امريكيه واوروبيه، لكن كاين ابتكار، كاين خبره وطنيه، كاين قدرات وادمغه جزائريه استاذ شقاره، كاين براءات اختراع. شوفي اللي في كل المحافل الدوليه اللي شاركت فيها انا كمخترع كحامل مشروع ابتكاري،
الا والجزائريين يبرزوا من المجموعه. إذا رأينا أن هناك نماذج ربما رسخت وبقوة تواجدها، كذلك هناك نماذج جزائرية رسخت تواجدها على الصعيد العالمي. أستاذ، سنعود إلى آخر اختراع لكم فيما يخص المنصة النانومترية. أستاذ، لنربط الصورة فقط مع الأستاذ شقار، نحن نتكلم عن الاختراعات وعن الابتكارات ورهانها وتحدياتها اليوم في الجزائر. هذا لا يتأتى إلا عن طريق اتفاقيات التي ستدفع بهذا الاختراع ربما حقيقة يعني إلى أرض الواقع. ربما نتكلم عن أبرز هذه الاتفاقيات المبرمة اليوم أستاذ بالمهدي فيما يخص دائما موضوع الابتكار في الجزائر. ربما لما ندخل في موضوع الاتفاقيات ربما هو الموضوع الأكثر حساسية، ربما هو الموضوع اللي يقدر يطرح عدة تساؤلات، عدة انتقادات، وربما نقاش يبقى مفتوح. كان الأستاذ شكار تفضل وقال مثلا على التجربة تاعو مع الشركة اللي كان يعمل فيها، وبطبيعة الحال أنه ما فيش تواصل، ما فيش تجسيد فعلي لكل الاختراعات، لكل الابتكارات الموجودة. وربما هذا هو الشيء اللي ربما نقول من جانب عندهم الحق الباحثين لما تكون عندهم نوع من التشاؤم ولا نوع من عدم الثقة تجاه المؤسسة ولا النشاط الاقتصادي، يقول لك حتى ولو كان قوم ببحث ما فيش مؤسسة وهيئة اللي تستغل هذه الاختراعات أو هذه الأعمال اللي قمت بها، وبالتالي تصبح مجرد أبحاث ولا مجرد أعمال موضوعة. أنا نربط فقط هذا بالمقولة اللي تفضلت بها تاع المفكر الاقتصادي، ونقول أنه ببساطة أنه دائما نقولوا أنه الحاجة والدة الاختراع، الإبداع أم الاختراع أو الإبداع أم الاختراع. لو نقلب المقولة نقول أن الحاجة هي اللي تولد الاختراع ولا الابتكار. الآن في سنوات ماضية كانت عندنا تقريبا بحبوحة مالية وين المؤسسات كانت تبحث فقط على الاستيراد والتسويق والتوزيع. الآن نشوفوا أنه في السنوات الأخيرة مؤسسات اقتصادية تحولت إلى الإنتاج، تحولت إلى هذا المنتوج. لما نقول تطوير هذا المنتوج معناتها لازم لها تنافسية، ما لازم لها تبحث على ابتكارات لتحسين هذا المنتوج. ربما أستاذ استقطعك لضيق الوقت، يعني من خلال الاستطلاع اللي كنت قمت به يعني مع مجموعة من الطلبة المخترعين، ربما الإشكال القائم حولهم أنه ربما غلاء براءة الاختراع بالنسبة لهم، يعني هم كطلبة، يعني ربما هل هناك صيغة لمثل هؤلاء الطلبة اللي لا يستطيعون ربما دفع تكاليف هذه البراءة، مع العلم أنهم يدرسون ويعني مبالغ براءة الاختراع تثقل كاهلهم. أستاذ، أنا نقلت هذا الانشغال من خلال يعني الاستطلاع اللي قمت به على الطلبة. لو سمحت هنا أنا أريد من خلاله أنه يعني تبشر لما لا المخترعين الشباب. لا موافقك، لكن هنا فقط ربما هذا النقاش ربما راح توافقني فيه الأخت شرفاوي، لأنه لما يكون طالب أو بحث داخل مؤسسة جامعية ويقوم ببحث، البحث يعود إلى المؤسسة الجامعية واللي هي تتكفل بتسديد الرسوم. تفضلي أستاذة شرفاوي. Dans la nomenclature du Fonds national de la recherche qui est donc dans les laboratoires de recherche bénéficient de ce financement. Donc il est compris justement le brevet d'invention, et s'il y a un brevet qui est issu de ce laboratoire, et bien c'est l'université qui paye pour القوانين اللي تنظم براءة الاختراع تقول هو براءة اختراع خدمة، أي معناتها إنسان يكون يعمل في مؤسسة أو داخل هيئة يستغل الأدوات ولا الإمكانيات تاع هذه المؤسسة، فمن الطبيعي أنه براءة الاختراع تعود هذه المؤسسة وهي اللي تكفل شكرا أستاذ بالمهدي. ربما قبل أن نختم أستاذ شقار، كمخترع جزائري نقول أن تحرر الطاقات العلمية هو الرهان، هو التحدي اليوم الذي تقف عليه الجزائر. نقول حقيقة أن الكفاءة الجزائرية موجودة من خلال ربما خير دليل على ذلك تدشين أول قمر صناعي 100% صنع جزائري، مشاركة أبحاث جزائريين حتى في صناعة المركبات الفضائية، يعني مجالات متعددة ومتخصصة. من منظوركم أنتم الآن كخبير في القطاع الصناعي بالدرجة الأولى، كيف ربما نربط الشاب الجزائري أو الطالب الجامعي يعني في إيجاد حلول صناعية وتكنولوجية أستاذ شقارة؟
طبعا فلاسفة كبار قالوا أنه مراجعة الذات إن لم تراجع نفسك فتحسس نبضك لعلك قد مت. مراجعة الذات، التجديد، هذا كله احنا بحاجة إليه اليوم. الجزائر اليوم بحاجة إلى استنفار علمي بحثي، احنا بحاجة إلى تجنيد كل الظروف سياسة بحثية جديدة متجددة، لأنه إذا نطمح إلى اقتصاد تجديدي خلاق، هذا الاقتصاد ما نمشي له إلا من خلال هذا المخزون الكمي الهائل المعرفي. العقل هو العقل في الجزائر ولا في امريكا. احنا اليوم عندنا ابحاث في 2013 مشيت الى امريكا، وعندي ابحاث الان في امريكا في مجالات البيزنس، يعني في مجالات تطوير البيزنس. الفكر هو الفكر، لكن هذا الخزن من الخبرة، هذا الخزن من الخبرة هذه اللي موجود في الجزائر في الجامعات المؤسسات، لازم نمشوا به إلى تصنيع، لازم نمشوا به إلى ثقافة واضحة. اليوم هذه الهياكل هذه اللي موجودة في الوزارات اللي ذكرتها والخبراء اللي موجودين، لازم كل قطاع يعتني بالخبرات نتاعو، يعتني ببراءة الاختراع اللي أنتجت في تلك مثلا وزارة الطاقة. باختصار فقط أستاذ شقار، وزارة الطاقة لابد علينا يكون عندنا ريبرتوار دي بريفي إيسيو من الجزائر في مجال الطاقة. تو لي بريفي لازم يكونوا عندها. يعني باختصار فقط أستاذ، لا أريد أن أنهي لقائي العلمي هذا دون أن أشير إلى اختراعكم الأخير الذي تقومون عليه، ربما شرح مختصر لهذا الاختراع في الجزائر أستاذ. والله الاختراع الأخير يخص لي ريغولاتور دو طون دو غاز، محطات الغاز نفسها. أنا نغير تشكيلة محطات الغاز نفسها، محطة الضخ، لأنه فيها مشاكل عدة. المسؤولين في هذا القطاع هذا وزارة الطاقة راهم يسمعوني فيه الآن، les problèmes de détente et de régulation, le givrage, la coupure des postes de détente, les régulateurs. حنا نصنع لكم ريغولاتور الجريان. شكرا أنا عندي 7 براءات اختراع في لي ريغولاتور دو طون. ما شاء الله، شكرا لك، شكرا لك. كلمة أخيرة فقط أستاذ، في كلمتين فقط، ربما ما هي من منظوركم أنتم التدابير الكفيلة بتنمية القدرات الوطنية والطلبة بما فيهم طلبة الجامعيين أستاذ بالمهدي؟ في كلمتين فقط. في كلمتين نقول أنه الدولة الجزائرية قدمت كل الحوافز باش يتم إيداع براءة الاختراع. الآن يتم تقديم كل الحوافز لترقية الابتكار وتصنيع كل الابتكارات الموجودة على المستوى الوطني محليا. شكرا أستاذة شرفاوي. ربما مسعى المديرية قائم ومسعى وزارة التعليم العالي قائم كذلك أستاذة شرفاوي، أليس كذلك؟ نعم، donc justement des efforts sont déployés dans ce sens. On a parlé beaucoup de relations université-entreprise, mais il s'agit aussi d'accompagner les porteurs de projets à créer leurs entreprises. Donc on encourage aussi à la mise en place d'incubateurs, Hardinat, aussi au niveau des universités. Donc, d'ailleurs, avant de finir, je voulais juste dire que quand organise, enfin, il est organisé des challenges, une compétition. Donc, j'invite tous les étudiants qui ont fait ou la مشروع à participer. Oui, donc c'est disponible sur le site web de la DGRSDT. Donc, pour les accompagner justement les accompagner au niveau de leurs incubateurs jusqu'à la création et l'accompagnement dans la création جزيلا أستاذة شرفاوي. أستاذ شقارة، نختم معكم كلمتين، ربما وش هي رسالتكم من خلال هذه التجربة الطويلة في مجال الاختراعات؟ نقول للطلبة وللشباب أنه لا شيء مستحيل. أستاذ شقار، ربط الثقة بين المؤسسات والخبرات الجزائرية والعودة إلى الخبرة الجزائرية في كل المجالات. هذا راح يمكن الجزائر من طاقات كثيرة إن شاء الله. إن شاء الله. نظرتكم الاستشرافية أستاذ؟ والله استشرافية إن شاء الله. احنا بحاجة إلى استشراف اقتصادي لبعث من الطاقات، من هذه الطاقات، لا من هذه الطاقات، ولبعث منظومة بحثية جديدة اللي تكون عندها أولوية بالنسبة للاقتصاد. ونتمنى بدورنا التوفيق لكم في جملة اختراعاتكم ورقي بها دائما إلى أعلى المستويات. شكرا لكم جزيلا على هذا الإثراء العلمي والمعرفي. نتمنى كذلك أن نلقاكم في فرص أخرى بحول الله. أنتم مشاهدينا الكرام، على ضوء كل هذه المؤشرات التي أدلى بها ضيوفنا الكرام، يمكننا القول حقيقة أن الاقتصاد دائما ينمو على أساس الابتكار، ومن أجل تفعيله وجب رسم معالم خريطة طريق يعني استشرافية ومحددة وتحقيق البيئة اللازمة. فالمقاربة لبناء اقتصاد قائم على المعرفة تتمثل في تشجيع، ترويج وترسيخ ثقافة الابتكار على أرض الواقع. الابتكار يعني في الجزائر في ظل الآفاق الاقتصادية وفي خضم العولمة كان لموضوعنا لهذا الأسبوع، على أمل أن نلقاكم في أعداد قادمة بحول الله. عودة لزملاء في الاستوديو وإلى اللقاء.